الواحد لما بيبص على أي مسرح جريمة الطبيعي إنه يتوقع يلاقي أدلة واضحة، يعني جثة، سلاح ودافع، صح؟ طبعا ده الأساس في أي تحقيق يعني. بالظبط. بس إحنا النهاردة في التحليل العميق بتاعنا قدام أقدم مسرح جريمة في الميثولوجيا المصرية، والموضوع مش مجرد جثة عادية، إحنا قدام ضحية متقطعة ل 42 جزء. ياه، 42 جزء متوزعين على خريطة دولة بحالها؟ أيوة، والدافع هنا مش مجرد طمع في كرسي الحكم، لا ده صراع على هندسة الكون نفسه. المصادر اللي جمعناها النهاردة، يعني من مقالات أكاديمية وتخصصة ونصوص تاريخية، بتفكك الأسطورة الأهم والأكثر تأثيراً في مصر القديمة، أسطورة إيزيس وأوزوريس. وتحديداً إحنا هنركز على الصراع الملحمي بين حورس وعمه سات. والمهم هنا إننا مش بس هنسرد القصة اللي غالباً الناس عارفاها، أمال إحنا هنعمل إيه بالظبط؟ إحنا هنتبع القصة في قالب روائي متسلسل. المصادر اللي معانا بتوضح إزاي التحولات المعقدة في الصراع ده مش مجرد أحداث درامية، دي تطورات شكلت وجدان وفلسفة حضارة بأكملها. طب خلونا نفكك الموضوع ده من البداية كده. الأساسيات واضحة، أوزوريس هو الملك العادل اللي بينشر الخير، وأخوه ست بيغلي من الغيرة. بس المؤامرة نفسها، الجريمة، غريبة جدا. غريبة إزاي؟ قصدك تفاصيل الحفل؟ يعني المؤامرة بدأت بحفل صاخب وتابوت ذهبي متصمم على مقاس أوزوريس بالملي. التابوت ده بيفكرني بنسخة شريرة ومميتة من حذاء سندريلا. أيوة، تشبيه في محله جدا. يعني التابوت مش هيناسب أي حد في الحفلة غير الضحية المقصودة، وبمجرد ما أوزوريس نام فيه قفلوا عليه ورموه في النيل. لو ربطنا ده بقى بالصورة الأشمل هنفهم إن الجريمة ما توقفتش عند الغرق خالص. التابوت فضل يمشي في النيل لحد ما وصل لشجرة في مدينة جبيل في لبنان. ودي كانت أول محاولة من إيزيس إنها ترجعه، صح؟ بالظبط. بس ست لما عرف قرر إنه ينهي الموضوع تماماً. وهنا بتظهر البشاعة الحقيقية للفعل. قطع جسد أخوه زي ما قلت ال 42 جزء ووزعهم على كل حتة في مصر. طب ليه 42 تحديداً؟ يعني ليه مش 50؟ أو ليه ما حركش الجثة وخلصنا؟ الرقم ده مش عشوائي خالص. 42 ده كان عدد أقاليم مصر القديمة. ست هنا مش بس بيقتل أخوه، ده بيمزق الوطن نفسه. ياه، يعني الجسد هو مصر؟ بالظبط كده. جسد الملك في العقيدة بتاعتهم هو التجسيد الحي للوطن. فلما ست يوزع الأشلاء على الأقاليم كأنه بيقول إن نظام أوزوريس اتفكك ومستحيل يرجع تاني. ده بيطرح تساؤل مرعب الصراحة. إزاي زوجة مكلومة زي إيزيس تقدر تواجه التمزيق الكامل ده لزوجها ولوطنها في نفس الوقت؟ ده بياخدنا لرحلة البحث المذهلة اللي قامت بيها إيزيس ومعاها أختها نفتيس. قدروا فعلا يجمعوا الأشلاء دي كلها. ما عدا جزء واحد باين الأسماك أكلته، مش كده؟ مظبوط. وهنا إيزيس استخدمت السحر بتاعها عشان ترجع الروح لأوزوريس بشكل مؤقت، بس عشان حاجة واحدة، إنها تنجب وريث العرش. اللي هو حورس. وهنا بقى الموضوع بيبقى مثير جدا بالنسبة لي. ليه؟ إيه اللي لفت انتباهك في ميلاد حورس؟ إن البطل المنتظر ده اللي المفروض ينقذ الكون ما ولدش بطل خارق بيكسر الدنيا، ده اتولد طفل ضعيف جدا ومستهدف. أمه هربت بيه لمستنقعات الدلتا في مكان اسمه أخبيتي عشان تحميه. وكان بيتعرض لمخاطر صعبة جدا هناك. أيوة، المصادر بتوصف إزاي كان بيتعرض للدغات ثعابين وعقارب قاتلة من أعوان ست. يعني الطفل كان في منتهى الهشاشة. الهشاشة دي على فكرة مقصودة جدا. الآلهة هنا بتتألم وبتخاف زي البشر بالظبط. إيزيس في اللحظات دي بتظهر كأيقونة للأمومة والطب والسحر. يعني قصدك إن معاناتهم دي كان ليها هدف عند المصريين؟ جدا. الجزء ده من الأسطورة كان بمثابة روشتة علاجية للمصريين. لما حورس كان بيتلدغ وإيزيس تستغيث عشان تنقذه، التعويذة السحرية اللي نزلت لإنقاذه بمساعدة الإله تحوت والإلهة حتحور بقت هي نفسها الرقى اللي الأمهات المصريات بيستخدموها لإنقاذ أطفالهم. ده عظيم جدا. يعني ضعف حورس في البداية هو اللي بيخلي انتصاره بعد كده قصة ملهمة لأي شخص عادي بيواجه ظروف مستحيلة. كأن الأسطورة بتقول لو الإله نفسه كان ضعيف في يوم من الأيام فما فيش مستحيل. بالظبط. وده بيمهد للمرحلة اللي بعدها لما حورس بيكبر ويقرر إنه يطالب بعرش أبوه. حرب ال80 عام؟ أيوة. الصراع هنا مش مجرد خناقة أو عنف في الشارع، ده بيتحول لمحاكمة شرعية رسمية قدام تصوع الآلهة. بس محاكمة استمرت 80 سنة؟
دي نقطة محتاجة نقف عندها. إزاي قضية واضحة جدا، يعني ست هو القاتل والمغتصب للعرش، تاخد 80 سنة قدام آلهة مفروض إنها بتمثل العدل؟ المبهر هنا هو طريقة تفكير الآلهة نفسها، وتحديداً الإله الخالق رع. رع كان بيحابي ست في البداية، معقولة؟ ليه؟ لأنه كان شايف ست الأقوى والأقدر على الحكم في وقت مليان تحديات. الآلهة كانت منقسمة، لأن الكون كان مهدد بالفوضى. ست بقوته الغاشمة كان بيبان كأنه الضرع المناسب. عشان كده المحاكمة تحولت لسلسلة من التحديات الغريبة جدا بين حورس وست. المصادر مليانة تفاصيل عجيبة عن المعارك دي. زي سباق القوالب مثلاً. حورس عمل قارب من خشب ودهنه عشان يبان كأنه حجر، وست اتخدر وعمل قارب من حجر حقيقي وغرق بيه. أو لما تحولوا لأفراس النهر وتصارعوا تحت المية. وكمان الحادثة الأغرب على الإطلاق في الأسطورة دي، واللي بتوضح طبيعة الصراع النفسي والجسدي. انت قصدك محاولة ست إنه يعتدي على حورس عشان يذله؟ أيوة، اللحظة دي كانت حاسمة. ست كان عايز يكسر شرعية حورس للأبد بإثبات تفوقه عليه، بس إيزيس وحورس كانوا أذكى بكتير وعكسوا الفخ ده. الخدعة بتاعت الخص، خلوا ست ياكل الخص اللي بيحبه، بس كان محطوط عليه بذور حورس. النتيجة إن ظهر قرص ذهبي على جبهة ست كدليل قاطع على هزيمته. بالظبط، القرص الذهبي ده كان فضح لست قدام المحكمة، وإثبات إن طاقة حورس هي اللي انتصرت جواه. بس الصراع ما كانش كله بس ألاعيب سحرية وذكاء، كان في عنف جسدي مرعب وخسائر من الطرفين. المصادر بتقول إن ست فقد خصيتيه، وده طبعا رمز مباشر لفقدان الفحولة والقوة الغاشمة اللي كان بيتفخر بيها. وفي المقابل حورس كمان دفع ثمن غالي جدا، فقد عينه اليسرى بعد ما ست مزقها. والعين دي مش مجرد عضو في جسم الإله، دي ليها دلالات تانية خالص، صح؟ أكيد، عين حورس اليسرى في الميثولوجيا بتمثل القمر، ولما ست مزقها ده كان بيرمز لأطوار القمر والخسوف والظلام. ياه، يعني المعركة أثرت على حركة الفلك نفسها. أيوة، وعشان كده لما الإله تحوت اتدخل واستعاد العين وعالجها، العين دي بقت الرمز الأعظم للصحة والشفاء في مصر القديمة، اللي احنا بنعرفها بعين الأوجات، اللي بنشوفها مرسومة في كل المعابد والمقابر. عين الأوجات اللي بتحمي وتشفي. طب احنا كده وصلنا لذروة الصراع. المحكمة الإلهية أخيراً بتحكم لصالح حورس، وبيتم تتويجه كملك شرعي لمصر. وده اللي بيرجع المعت أو النظام والتوازن الكوني لمصر بعد فترة من الفوضى. وأوزوريس بيصبح حاكم لعالم الموتى. طب كل ده معناه إيه في النهاية بالنسبة لست؟ هل الآلهة أعدمته مثلاً عقاب ليه على الجريمة؟ لا خالص، المصادر بتقدم نهايات مختلفة لست، بس الإعدام مش منها. في بعض الروايات بنلاقي إن مصر اتسمت حورس يحكم الشمال وست يحكم الجنوب عشان يفضل فيه نوع من التوازن. توازن مع القاتل؟ في أوقات لاحقة تاريخياً تم تجريد ست من كل حاجة ونفيه. بس في نقطة مذهلة لازم ناخد بالنا منها، ست في العقيدة المصرية ما كانش مجرد شيطان مطلق لازم يتدمر. أمال كان إيه؟ قوة شر لابد منها؟ تقدر تقول كده. في بعض النصوص الآلهة بتجبر ست إنه يحمي مركب الشمس بتاع الإله رع في العالم السفلي، وبيقف برمحه النحاسي كل ليلة عشان يقتل أفعى الفوضى العملاقة أبو فيس. إيه التناقض العجيب ده؟ الإله اللي جاب الفوضى لمصر هو نفسه اللي بيحمي الكون من الفوضى كل نهار؟ هي دي العبقرية. الكون في فلسفتهم بيحتاج لقوة ست العنيفة والمدمرة دي، بس الفكرة كلها إن القوة دي لازم تتروض وتتوجه لصالح النظام والمعت، مش ضدها. كلام منطقي جدا. ده بيخلينا نفهم إزاي المسار السردي ده، من أول الجريمة البشعة مروراً بالمعاناة في المستنقعات وبعدين المحاكمات والصراعات الدموية دي كلها، ما كانش مجرد حكاية لطيفة بتتحكي للتسلية خالص، ده كان الأساس الصلب اللي اتبنت عليه فكرة الملكية كلها في مصر. بالظبط. يعني كل ملك حي بيقعد على العرش كان بيعتبر نفسه حورس، وكل ملك متوفى بيتحول لأوزوريس. الصراع ده أدى للإنسان القديم أمل حقيقي في انتصار العدالة حتى لو بعد 80 سنة، وإن في حياة ونظام بعد الموت. الأسطورة دي وفرت إجابات عميقة جدا لأسئلة وجودية كانت بتشغل المصريين. بس ده بياخدنا لفكرة ختامية في منتهى الإثارة، فكرة قرأتها في واحدة من المصادر ومحتاجة تأمل حقيقي. في علماء مصريات بيطرحوا نظرية مختلفة تماماً عن كل البعد الروحي ده. النظرية السياسية. أيوة، بيقولوا إن الصراع الإلهي ده كله
يمكن ما يكونش سوى تغطية أسطورية، أو نقدر نقول دعاية سياسية مبكرة جدا لحروب حقيقية دموية حصلت في عصور ما قبل الأسرات. تقصد الحروب بين مدن الشمال في الدلتا ومدن الجنوب في الصعيد؟ بالظبط كده. مدن الشمال كانت بتعبد حورس، ومدن الجنوب كانت بتعبد ست. فالنظرية بتسأل، هل ممكن تكون أسطورة إيزيس وأوزوريس بكل السحر والعاطفة والدموع اللي فيها مجرد أقدم قطعة بروباجندا سياسية في التاريخ عشان تبرر توحيد مصر بالقوة العسكرية؟ فكرة تخلي الواحد يعيد التفكير في قراءة التاريخ كله بصراحة. حقيقي. إزاي الشعوب بتقدر تصيغ تاريخها المعقد واللي مليان صراعات في شكل حكايات بسيطة وخالدة بتعيش آلاف السنين؟ حاجة تستحق إن الواحد يفضل يفكر فيها ويدور وراها. الأساطير دايما بتخبي وراها أكتر بكتير من اللي بيبان على السطح.